عندنا هذا l'exo، قال لك اتميم الرسم الجزئي للمرحلة 500 الخاص بالتشغيل السطحي 10 sur 11، مبين ما يلي: أبعاد الصنع والسماحات الهندسية، أداة القطع، حركة القطع وحركة التقدم. احسب سرعة الدوران وسرعة التغذية، علما أن ال VC égal 100 وال F. Donc نبداو أبعاد الصنع. أبعاد الصنع، أول شي أبعاد الصنع، دير في بالك بلي يا ودي زعما هذه كانت هاك، هذه كانت هاك، ولا نديروها بال noir، noir هذه نديروها، non، هذه نديروها هاك، هذه نديروها هاك، وهذه نديروها. نكملو. Donc كيما قلنا نديرو هكا، par exemple هذا هكا. دير في بالك بلي زعما هذه القطعة هايك شغل زايدة هكا شوية، زايدة زايدة، وحنايا أنا حبينا تكون هكا، حبينا تكون هكا وهي هكا هاي زايدة، صح. دوكا نحوسو على بعد الصنع، صح. هذه دوكا باش نخدموها بهذه، هذه صح. هذه تجي تخدم هكا، شوف هاي تبدا تجي تخدم هكا، ومن بعد تعاود تولي تزيد تطلع شوية برك وتزيد تمشي، هاي تخرج هكا هاي، من بعد تعاود تولي تزيد تطلع شوية، تزيد تطلع شوية هكا وتولي تخدم، صح. حنا نحوسو عليها القطعة تاعنا تولي كيما كنت نقول لكم، تولي هكا. Donc يتسمى كيما كانت هكا، اصبر، كيما كانت هاك هاك، شغل نولو نحيو منها، نحيو نحيو حتى تولي هكا. هذا هو البعد الصنع اللي نحوسو عليه، لازم ما يفوتش زعما الخراطة هذيك تاعنا، الأداة تاعنا هذه، شغل بعد الصنع تاعها ما تفوتش هذه هكا، impossible. شغل هذه هي اللي نحوسو عليها حنايا، نحوسو عليها هذا القطر اللي نحوسو عليه. Par exemple زعما هنايا اصبر نشوفو 14، ما تفوتش 14، تسمى البعد الصنع هذا هو، هذا بعد الصنع الأول، بعد الصنع هذا هو. Donc كملنا مع هذه، دوكا نجو لل côté هذا، خاطش نقولك لتشغيل 10 و11، 11 كيف كيف. ديك في بالك زعما كانت هاكا زايدة منا وزايدة من هيك، صح. رانا نخدمو بهذه السكينة، هذه نخدمو بها. تجي تنحي هكا، تجي تنحي هكا شوية تعاود تولي، بعد تزيد تنحي شوية تعاود تولي. حنا اللي رانا نحوسو عليها أنها ما تفوتش البعد تاعنا اللي رانا طالبينو، هو البعد هذا، هذا البعد، هذا البعد اللي رانا طالبينو حنايا ما تفوتوش تاع القطعة تاعنا. شغل هذه الآخر الأداة تاعنا ما تجيش حتى هنا par exemple، لهنا تحبس، خاطش حنايا نحوسو على هذا الطول، هذا الطول، هذا الطول تاعو هاوليك. Donc هادو نسحقوهم في بعد الصنع. Donc هكا ونجيبو ال deuxième تاعنا، ال deuxième تاعنا هو هذا، هذا هو. Donc نديرو الأبعاد الثنائية تاعنا normal. نجبدو خط هاكا، خط هاك، وخط هاك. صح، نديرو les flèches تاعنا منا نبينو بلي هذا بعد صنع، نكتبوه CF1 بعد الصنع ضروري. Donc C نسطروش تحتو CF1 égal. Voilà صح. نجو لل deuxième، نقدرو نكتبوه هنا باش mais بصح باش يكون الرسم تاعنا propre et tout خصنا نجبدو خط كيما هكا، ونديرو flèche تاعنا منا. Donc كي يكون هذا القطر هذا صغير، هذا شغل تاع القطر نديرو deux fois F، deux fois CF. كي يكون الطول هكا نديرو F CF direct، كي يكون هنا نديرو deux fois C. وهاد السمية برك deux CF كيما هنا CF1، هنا CF2 برك. هنايا deux كي تكون زعما قطرة هكا، قطر ماشي طول. ايوا donc هذه نقلبوها، non تخلطت. دوكا تصراها. ايوا mais بصح نقلبوها هاكا، هاكا égal، نديرو ال égal تاعنا. هذه هي بعد الصنع يا والو. دوكا نجيو للسماحات الهندسية. السماحات الهندسية هذه برك نعمروها. Donc قالك ال 11 و 10 شنو العلاقة اللي بيناتهم؟ نجو هنايا تشوف هنايا 10، ايوا شوف هاو 10 هاو 11 تاعنا، كاين بيناتهم تسبيقة إما c'est-à-dire هنا تعامد، تعامد، وخاصنا la valeur هذه نجيبوها منو. هاي ليك هنايا، هذا 10 و 11، هاي تقدر تسرق غير من تبدا تدي غير هنا. تعامد 0,02، هنا 0,02، هنا نصوروها برك بحيث 0,02. Donc ça y est. دوكا نجبدو سماح واحد آخر. نجو par exemple نشوفو هنايا، واش عندنا، واش عطانا ف l'exo هذا؟ عطانا deux و 11 و 10، c'est-à-dire عندك علاقة بين 10 و 2، c'est-à-dire هنا نكتبو 10 تاعنا. نكتبو 10. Donc هنا 2 parce que هنا عطانا 2 و 10 نخدمو بيهم. وشنو هي العلاقة اللي بين هذا وهذا؟ هو في زوج شغل هذا عمود، هما شغل في زوج مدورين. كيما نقولو شغل عندهم الR شغل هنا مدورين في زوج، donc العلاقة اللي بيناتهم في زوج مدورين نديرو هكا، c'est simple، مدورين في زوج دير هكا تبين بلي يدي هادو راهم مدورين عمود كيما هادي. donc هنايا تزيد هادي Q قطر 0,2، 0,02. اصبر شوف نسرقوها انا منا، كاين بزاف حلول تديهم غير من الرسم، ما تكسر راسك. donc 0,2 0,02 هنا 10، هذه السماحات. donc أداة القطع، حنا واش قلنا هنايا؟ السطحين 10 و11، 10 و11، 10 و11. عندنا السكينة هي اللي تخدم سطوح هادو، هاي ليك par exemple هاكا هاكا تخدم، هاي تخدم في 10 و même temps تخدم في 11، كيما هاكا تبدا تخدم، après تزيد تطلع شوية تولي تخدم هاكاك. خدوها donc ولا نبلاصيوها غير هنايا، نحطوها هاكا ونديرو لهم يودي زعما MA تخدم هاكا. هذي نكتبولهم هنا MA. طيب دي هذي تخدم هاك، تبين له بلي انت راك فاهم واش راك دير. ايوا حركة القطع وحركة التقدم. donc القطع صحيح، donc ال MC، c'est-à-dire MC ساهلة، طور هاكا نديرو flèche هاكا نبينولو بلي هادي راهي تدور. MC c'est simple. حركة التقدم، حركة التقدم، صح. دوكا احسب سرعة الدوران. الآن عندنا donc نكتبوها وين؟ نكتبوها هنايا. صاي دوك كملنا معاهم. أما هذه اللي فوق كملنا معاها صاي. donc ندو les chiffres تاعنا نعطيوهم لنا. سرعة الدوران N égale، عندنا هذا قانون N égale 1000 VC sur PD sur P. donc ال P ما باش كيفاش نكتبها بالآخر، غادي نكتبها عند هذه PD. Donc N égale 1000 1000. ال VC تاعنا عطاها لنا 100 100. Sur ال P 3,14 3,14 D باش نخدمو 10 و 11. D تاعها هاي ليك 14 14. Donc نطلعو هنايا نديرو fois. 14. هذه الآن نحسبوها. أيوا نحسبوها عندنا 1300 divise par 3,14 divise 14, donc 2274 est égal 2600 2274. Donc l'unité تاعها tour par minute. خصنا دوكا ال VF. ال VF هي سهلة كاع. Donc VF est égal N اللي لقيناها fois F اللي عطاها لنا est égal هذه اللي لقيناها، يعني نكتب هذه اللي لقيناها ايوا fois اللي عطاهولنا 0,1 ال F اللي عطاهولنا non 0, fois 0,1 donc égal fois 0,1 227 227,47 millimètres par minute. Mètre par minute. Parce que علاه tour مع tour تروح تولي millimètre. Donc هذه هي c'est simple. Donc هذو اللي لقيناهم، هذو اللي لقيناهم تبلاصيهم هنايا باينة، ماشي moins هذه، هذه غير morceau كيما نقولو تاع غادي تزيد تبلاصيها هنايا. وهذه هي، والسلام عليكم.